كتصايب الاغلبيه بالحامض. اليوم غنجرب معكم بجوج النكهات، النكهه ديال الحامض والنكهه ديال الليمون، وغادي نشوفوا الاسرار ديالها باش ما كتعزلش لكم الحليب على العصير وما كيكللش لكم. اول حاجه غنبداو بها، كتشدوا اطرو ديال الماء. غنخدم معكم اليوم بكميه اللي هي اطرو ديال شخص واحد، كدار في الفريغو ولا في الثلاجه وكتبقى طول المده. عندكم هنا كاس ديال السنيده بالنسبه للبارده ديال الحامض حيت كتكون مجهده، وكاس ديال الحليب. غنشدوا داك الليطرو كنقصوا منه 2 كيسان وكنزيدوا فيه الكاس ديال الحليب. واهم حاجه الا ما درتوهاش بلا ما تصايبوا بارده، الحليب والماء بجوجهم خصهم يكونوا متلجين. غتاخذوا راس المعلقه ديال السنيده الحامضه ولا لاسيد سيتريك، هذا تيحافظ لينا على المعدل ديال الحموضه وما تيخليش لنا العصير يولي اللون ديالو مؤكسيدي وحالته، يعني كيحفظ لنا العصير بكل بساطه وممكن الاستغناء عليه. كنزيدوا معلقه صغيره ما عامراش، انا هنا على قبل التصوير عمرتها مزيان، ولكن نتوما تقريبا ديروها ممسوحه ديال النكهه ديال الحامض اللي كناخذوا. العباره تقريبا هذا الكويس صغيور راه ما غاليش بالمره، وكديروا منه شحال من مره. كيف ما قلت لكم معلقه صغيره ما تكونش عامره. هذه الخطوه هذه كتغنيكم على انكم تبقاو تخلطوا كيف ما كيديروا في اغلبيه ديال الوصفات ديال البارده. ملي كتخلطوا النكهه ديال الحامض مع السنيده كتعطي مذاق حسن وكتخلط بطريقه اسهل. غناخذوا واحد الحامضه اللي تكون متوسطه، كناخذوا المبشور ديال القشور ديالها وكنعصروها كامله. من بعد ما كتعصروها كتصفيوها باش داك البولب حتى هو يحيد. انا شخصيا كيجيني كيزيد واحد المذاق حسن، غير كاين اللي كيقلقوا داك المنظر ديال الجلفه الوسطانيه ولا داك البولب ديال العصير. صافي داكشي علاش انا كنصفيه من هنايا وكنحاول ما نخلي فيه حتى شي عصير ديال الحامض باش كناخذ الكميه كامله. كنخلط داك المبشور ديال الحامضه مع السنيده والعناصر الاخرى اللي درت فيها، وكنزيدهم على الحليب ديالي وكنخلط مزيان. وكيف ما قلت لكم السر، كل السر باش ما يكللش لكم الحليب هي الماء يكون بارد والحليب تقريبا متلج، باش هكا يتخلطوا بواحد الطريقه اللي ما كتكللش لينا الحليب بسبب داك الحامض اللي كاين في الخليط كامل. في حاله ما غلطتوا مثلا ما قلتوا بلا ما نديروا الماء بارد بزاف ولا شي حاجه بحال هكا وكلل لكم، الحاجه الوحيده اللي غتكون غيولي في الماء خصكم تشربوه، خصكم تخلطوها مزيان. اللهم ديروا كل شيء بارد من الاول. صافي دابا هنايا راه خدمت بنفس الطريقه مع النكهه ديال الليمون. الليمون هنا اللي زوين فيه سيكو تقدروا تخدموا بهاد الخنيشه ديال السيبون وتعوضوا بها داك لاسيد سيتريك، تعوضوا بها السنيده الحامضه، وكيجي المذاق حسن بشرط انكم تاخذوا غير راس المعلقه كيف ما درتوا في لاسيد سيتريك باش ما كيوليش المذاق ديال السيبون غالب على داك المذاق ديال الليمون اللي هو طبيعي. وهنا راه درت عصير ديال الليمونه والمبشور ديال الليمونه كيف ما درت. وكيف ما كتشوفوا هنايا راه عصرت مزيان داك البولب وكتخلطوه. راه ناكد لكم الصراحه كينفع العصير لانه اقتصادي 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 ومنعش في الاقتصاد.